ويشتري بالشتوية. الحمد لله، ربك بعد يعرف بحالي اذا اخر البيت، الحمد لله. غرفتين، ايه. غرفتين يماما، الحمد لله يا يما، الف الحمد لله والشكر، خير وبركة. انا بالنسبة لي يا يما يوميا اقول له شلون؟ من يلك كاتب بي مو ما عندك فلوس، من يلش حاف انا شفتك. اعلان يا يما، اعلان. يا بعدين انا ما احب هاي السوالف، خلينا نهباش، انت تدري بي واخاف، بس انا يما انا على باب الله. كذا شهر ما حقنا. ما سويت سنة، 3 سنين ما اسوي يما، بس اعلان على باب الله، اروح اشتغل وجهي. جبت سويت اعلان هو هاي مال الفلر، رحت جبت شموع 8. شو بقى ليش للبيت؟ كل شيء. كل شيء ما بقى لي، الحمد لله. خلاص يا. الحمد لله، صباح العافية يما، الحمد لله، ألف الحمد لله. إيه، وليش اقرب سكتي. صباح. صباح العافية يا حيلي، الحمد لله يا يما، ألف الحمد لله والشكر، كمل البيت، مأمنة يا يما، مأمنة. الله يوقف لي الناس الطيبة، تعرفون ليش؟ مثل شو اسمه هيثم الدهان، مثل الناس الطيبة اللي وقفت كلها. طالع هيثم الدهان وراح، والله بيعطي من هون وبيونس حاله من هون. الله يوفقه. ايه، بيستاهل. الله يوفقه الهيثم الدهان ويرزقه وينطيه حد ما يرضي ويخلي له ولاده بحق فاطمة الزهراء، ويخليكم يا يمه بكلامكم الطيب ودعاكم إلي، يا رب يوفقكم ويرزقكم. اليوم جاب لي هم فراش وصبغ نصي وصبغ للبيت، هو نفسيته ابو علي. ابو علي. الطيب. الطيب. امانه الله يرزقه، دوروا على حسابه مكتوب على ابو علي هسه الطيب. حبيباتي، هسه اعمل لكم جولة ثانية. ورده، احبك والله، وانا هم احبك يا حيلي. دقيقة. فدوى اروح لكم يا يمه، يوفقكم حطي الله كده. ويرزقكم. جاوبي. نورتوا يا حيلي، صليت عيني بيك يا بعد امك، فدوى اروح لكن بنياتي. دز الرقم. امانة الله التكبيس يما. ها، لا. إيه. لو ايه. كتب عليه، هو كتب عليه. ايه، خلص، اكتب على. امانة الله يما كبسن دا يبلغون. امانة الله يا المشرفين لا تحضرون اي حد، دا يرسلوني على الخاص يقولوا لي ورده دا نحضر بدون سبب، زين. حلقة يا ماما، عاملة اعلان. اعلان يا يما، اعلان يا بيتي، سويت اعلان يما. اهلا وسهلا. ها. علاش الله، خلينا نشوف البيت، يلا هسه. هسه ريم تراوي لكم اياها، هسه ثواني. اللي قلت لك. قومي راويهم البيت يما هاج. يلا تعالوا. مش لا تعيبن علي يا يما. مشوا شوفوا البيت. البيت هاي الهول، هاي دراجة اللباخ حاططها عم يشحنها، وهي الهول. وهذا المطبخ وهذا الحمام. تمام الحمد لله. هذا حمام وهذا الهول وهي غرفة الأولاد. شافوا؟ لأنه قالوا هيدا المطبخ خباينه. هيدي غرفة الأولاد وهي غرفة ماما. حاطين هيدول كرمال شو؟ كرمال الجريدي ما يطب. ماشي. وهي غرفة النوم تاعت الأطفال. بس الحمام بقى عندي، باكر أصبغه بحيل الله بالليل وارتبه. ايش كاتبه هاي البنية؟ خطية والله يا ولد. الحمد لله يا يمه، الحمد لله والله، ألف الحمد لله والشكر. خيه حمام صليت على النبي كان يا يمه. الحمام بعد ما مسويته، يصير يا يمه يصير. المهم سقف فوق أنا وبدون نجار. الحمد لله. الله ينطي كل من ساعدني بيه بحق القرآن، يفرحهم مثل ما فرحوني، ويستر على أمة محمد وإحنا من أرضهم. حتى اللي حكى كلمة طيبة وما عنده وبس تعالي آي تسوى الدنيا وما بيها. الله يوفقكم. تفرج والله يا يمه وتصير سواليف كفيل كان الله يتأثث البيت. وين رايح الأثاث يا يمه؟ وين رايح الأثاث عليك الله؟ تأثث ويصير. عاشت ايدك، اهم شي ماكو ايجار. اي والله يمه الحمد لله ماكو اجار. ايش بيه ابنك؟ خلي نايلون. ان شاء الله يا يمك الله يرزقني شويه اجيب نايلون فوق للسقف. حبيبتي غرفة النفس ويا امي، انا مع امي بنام. ريم تنام وياها يا يمه. شكل من احط له غرفه وين قاعده خير المنصور؟ وجهي مو سويت اعلان يا خيه، سويت اعلان سوى اللي ذني هنا ما شو اسمه هذا خلوا لي اياه بشفتي. هسه خوشنا وراح يدزوا درجة. لماما فرش. ماما الفرش. نقدر راح ادز. واليوم ابو علي الطيب الله نور يوفقه الدهر. ويرزقه بحق القران الشريف، هم دز لي زوال اثنين فرشتهن. تفرج يا يمه والله تفرج وتصير سوالف والزهراء سوازاني لين بارده. بورد الفلر زابت عليهم، انتي مو زابت، انا ما هم. اريم ما تسوي فيلر وهاي تراني ما اسوي، بس هي المشكله المرة كلش طيبه وشغلها يجنن للعلم يعني. بس انا لين اعلان يا يمه، انا تدري بي اخاف من هالسوالف ما اسوي وعلي، بس لين سويت اعلان كنت محتاجه الفلوس. بس شغلها يجنن بنات، شغلها يجنن. ليش انا هسه مره مو هاي خوف؟ ترى البارحه سويته. ايه روح لعندهم. احبك وانا بحبكم. رايح. ايه روح لعندهم. انا هم احبك يا يمه ويرزقكم بحق القران، يرزقكم يا يمه شباب وبنات وينطيكم حد ما يرضيكم بحق القران الشريف. ورده احبك وانا هم احبكم يا يمه. يلا لا تتاخر. انا بالمنظومة. ايش عندك هنا بالمنظومه؟ هذا فراش. مخدتك. كان ما عندكم فراش ناموا بالمنظومه، هسه هذا فراش بطانيه ومندر. بطانية ومدر والمخدة. مخدة فيك يا ماما. مخده هاي حط لك وحده من ذني. روح ناديله وتعال. حبيبتي ورده يا عمري. وردة حرامات تلعبي بوجهك ولا وجهك حلو. لا يعني ما احب هالسوالف، وانا يما احبكم يا قلبي. الله ايش كاتب لي؟ احسن من الاجار الحمد لله دائما وابدا. أكيد أكيد الحمد لله على كل حال وهو على كل شيء قدير. وكان يوم قاعدة ما عندي أجار وجهيت بدهان باللايف قال هذا بيت. الله يوفقكم. أكو هواي عالم. حبيبتي هذا رقم ماما. أكو هواي عالم. اللي يريد يدز على الماستر يخابر على الواتساب حبيبتي. أكو هواي عالم ايش قالوا؟ قالوا الكلب والمطاية متى يعيش بيه والكلاب متى يعيش بيه. اموت زين عليك. صار يا يمه وقعد مكانك أحسن من أول شيء. الأجار يا بنتي، بالأجار ما يرحمك من شو يدق الباب. يعني منظومة؟ وين هي منظومة؟ منظومة مال المي يمه هاي بصفنا. محمد مو يشتغل وياهم بالمي فيمهم. خطية لعد وين نفس؟ مفوسة نايمة. تركناها بالبيت، عم تدب الثياب. لا، نايمة. أحبش وردة، السلام عليكم. أنا عندي طباخ منضدي هناك وعندي شو اسمه. جريدة شو واقفة؟ ماكو جريدي، نص تخم. ايش بيه وجهك؟ ايش بيه وجهك؟ ايش بيه وجهك؟ ايش بيه؟ يما وجهي ايش بيه؟ كان فيلر فيلر يا معودة، سويت اعلان صدق كذب، شو جاك خير دوهن ماما. تني. السلام عليك هواي، ماما تسلم عليك. الله يسلمها يا يما، بوسي لي اياها من راسها. تعالي يا يما، اوف النار قيلة دا اقطعها، دا اشرب وين وين، تعب الصدر والله، بس ما اقدر. ترمي برا، ما باردة، هسه نخرج نطلع. باردة. اشوف قعدتنا شلون كارسين بالغرفة باردة يا يما. هذا التجاوز يكون رطوبة يا بنتي، رطوبة حتى بالصيف بارد. لها وردة بعد ما بس تنشري عليها. ملتهية والله يا يما، نشرح لي، بس بعدها شلون نايمة، ما مبينها لا اساس ولا راس، منا راسها يم المبية مالتها مبين، بس وجهها منها تقلب اللحاف فوق اللحاف تسوي هيك. ليش مغطية وجهها؟ ما تنام مثل ما تنام مثلي، اذا ما تغطي وجهها ما تنام. وردة فدوى انشري لنفس مشتاقي لها. والله ان شاء الله يما، بس خلنا نستقر شوية يما، خلنا نقعد. دا اروح اكمل جنسيتي اليوم، والله ما قصروا، يعني تفاجأت. وردة عندي ميز طعام اريد ادزلك اياه، ايه بيته بابو تشير حبيبتي. يا عمري هذا على رقمي. هذا الرقم ودزي له اياه. شوفن يما، اليوم والله تفاجأت بالمركز، ما شو اسمه، المحكمة مال الدورة، يعني فد نظام صاير يجنن، اقسم بالقرآن، ذاك الاحترام للكل، الكل الكل الكل، للكبير وللصغير تحس والله العظيم هذا السودان مسوي نظام مو طبيعي بالقرآن الشريف، والله العظيم. يعني أنا صار لي قد مفارقة بغداد، تدرون بيها هذا السنة الرابعة توني رجعت، فصاير فد قانون حلو، فد نظام حلو، الشرطة فد تعاملهم حلو، ذول بالباب يعني. وردة السلام عليكم، شلونك؟ والحاكم مال هي اللي هناك مسؤول يعني مال المحكمة مال الدولة طلع يفتر على العالم، وهاي فد يعني عالم محترمة اقسم بالقرآن الشريف. وردة خلينا نشوف نفس حبابة، خلينا نشوف نفس. وشلون سرة حلو، ما حد يضرب السرة، وماكو ازدحام وماكو صوت عالي، يعني فد شيء كلش حلو. حبيبتي بأبو تشير شارع الشهداء، هيدا رقم كملت يما، بقى باكر بس اروح للمختار. كملت من المختار، باكر اروح للاستخبارات مال الدوره، ان شاء الله هم يكملوني بحق القران، يسووا لي بطاقه السكن لان ضاعت هي والجنسيه، واروح بعدين الامن الوطني اكملها. زين ان شاء الله باكر يكملوا لي اياها بحيل الله، والله ما يقصرون. ترى قاعد في النفس نفس. هاي شلون بالله، وانا خلي نفس بنص الليل. والله نايمة. نايمه ما بس حاطه التليفون بوجهها وفزت، ايش قالت؟ سد الباب. ها؟ نايم. ايه تمام، سد الباب البرة. بس بابين احتمال باكر ما اروح، اروح عقب الدراجة. باكر احتمال والله. خلي سد الباب. سد الباب يا مبوشه، سد الباب البرة هم يما، انا سدها، تعالي اقعد. بقى الحال يا يما، حتى جرادي ما يطب. والله ليش، خلينا نشوف نفس هسه، نفس نايمة يا حبيبي، بعد باشر والله تخلي تشوفوها. ما دور الكاميرا عليه هيك خلي يشوفوها. والله لعد نفس مو يمكن لك ايام يوم. دور الكاميرا عليه خلي يشوفوها. نفس صاير عنده متابعين اكثر من متابعين امي. هاي نفوسة تفضل الله بوسية، ما فيني بوسة، تقعد فورا من النوم. ترى الجريد يقرط نفس. راح توعيها، جيبي تليفون كافي. تفضل الله والنوم يا عمري، بوسات حبيباتي. خلينها نايمه، بس تقعد تجي قبل علينا رجلتي، ما عندها شغل وعمل غير شكو شيء الي تروح عليه تغدني. عافية الطفلة بتخبل يا عمري، فديت البنوتات نام الهنا. ذات الكون يما. حبيبتي فدوى ربي انت يحفظها. نايمه. وردة العراقية اثنين نفوسة. هي حتى وكاحتها ضربة ضربة ترجع ليش ضربك؟ فدوى خليها بالكاروك لا يقرطها الا اللي كاروك ما عدا كاروك، ما هي مثلي ما تعيني. صدق شي انا نفسي بتيتا. ليش فيها لا تختني؟ لا حبيبتي هي ما تنام من زمان. ما تنام اذا مو مثلي تغطي وجهك تنام. لا مو طالبة ما تنام. والله أنا تعبت نفسيتي من جريتي يم نفس. خطية نفوسة. لا هسه خليت لها هذا الدوشق بعله جوا الباب، وانا شديت الجام، خليت لها هذا المدر جوا الباب، وهسه سد الباب بعد ما يطب ولا جريدي ولا الله عليك. بزونة. انطيني اياها، اني اجيب لها مندر. خلي شطي شطه ما طيب بعد قلبي فدوى اروح لك. عندي حبيبتي. هاي نفس، هاي النفس مالتيته نفسي. وردة ليش مكان بالجنة. فدوى اروح لك حبيباتي. شبي وجهها نفوسة. وكان عيني هاي الكحله اللي اخذتها من هاي المره اللي سوت الاعلان، تتذكرون؟ صار لها قد بنات؟ مو صار لها اسبوعين. فدوة. ما تروح من عيني وطبيعيه. ترى كلهم الحين عم يحكي معك، كلهم يحكي عن نفس. نفوسه، إيه، هاي النفس العافيه. وردة خطية نحفانة نفوسة شطامية. نحفانه ما شفت انا عاد الا عاد. سد الباب الهول وسويها من جوا، خطية لا يجي عليها. يما بعدني اسد الفتحات بالحمام، هم دا يطب جريدي، مو جريدي لا لازم انسر اسم الله عليك. فدوى وردة لطوفة بالمي والطفلة تناموا على القاعد تغرق، والله تنام وتفيق تقعدوا. غرقانين؟ لا قول يا الله يا اخي. سدوا باب الهول وسويها من جوا كل شي. اي ما اي بس شويه شويه والله. عندنا خبز؟ عندنا خبز؟ لا عندنا خبز، هسه عندنا جبن. جبن عندنا خير من الله. صامونك شنو صامون؟ الساعة 11، هسه بدر هسه 10 الحين انا وياه. بيتك. اي يما بنيتي احبك وانا ما احبك يما. وردة كل شنو حكيت اني هسه من سدت المايك؟ فكم اذا حزرتوا. انه اللي عم يكتب هذا اللي صار عندك كان فلس، رحتي سويتي filler، ليش ما تخاف؟ والله ما عندي ما عندي ما عندي ما عندي. ما عندي فعلا، كتبت والله ما عندي، قلت لي خليني اجيب خبز، اقول له والله ما عندي، والله ما عندي، ما يصدق ما يصدق، انه اقول له يما والله ما عندي، ما يصدق. خلص حزرتوها صح صح. صح. لك باكر اسوي اعلان اجي، لا تشرب مي هواي وانت جوعان. بعد عشان. بعد عشان؟ هي صوت الجريتي. جوعان شرب. بطلت تقرا. قري لي. ابشرك حتى مع سلفة خلصت هاي غير نرقده. والله مع سلفة ما اريد، اني ما اريد. صح هيك هيك صح. باكر عندي اعلان وارجع هم عندي اعلان ثاني. ماكو مطبخ عنده. هو مطبخ هو صالة يما. شفت شنو يا هسه؟ ما تقرين؟ انا تضحك عليها كان الله بس بعد شلون تضحك كان في طريق. الله لا يعرف شو فيها. خليني نشوف. راح تقول لي خلينا نشوف البيت مو؟ ولا تعبت من القومه والقعده. بنات هاي غرفتي يما شوفونها، هاي غرفتي، هاي غرفتي. وردة احرق كل الزبالة بالشارع تشرد الجريدية. وين احرقها يما؟ شو حرقها؟ تحترق البيوت اللي دايما دايما كذا تجاوز المقارد العالم اليمي، حرام تصير ثواني حتى لسه التار ما يلحقون حتى يطفون الاطفائيه. ابو فاضل ودرب العباس ما نلحق حتى نطفي. يا ماما. لا والله لا والزهراء حكي حلو. جاي شنو جاي يضحك؟ أو كهرباء كهرباء تعال. كهرباء دز معي تقول لي شنو ضحكتك وردة، اعطينا مجال خلينا نسولف. لا والله بس عباس. ريم قالت يمه عباس جاء لك نفس اذا قعدت جوعان شو يسوي قدام البيت وجه. نفس تعويها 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 ما عندك، تعالي تعالي. عندنا فلوس وعندنا خير من الله، عندنا اكل. تبكي تطلع قدام وشه. امشي والله على ضيمي فلوس. انت تبكي بعد امك. ضمي. انت والله قاعد بالموبايل وجبت لك يا بيتي. وردة ما عندك مشط والله عنا. والله هذا هو المشط خير، بس حرام بيناتنا الله تدرين وحق القرآن الشريف. دا طب للحمام اذب على نفسي مي بارد واذب سطلة مي. شايفات هذا السوداني بعد قلب بديت البوسات يمه، شايفات هذا السوداني يذب لنفسه مي ويروح يشرد، انا اذب سطلة مي مو بارد يغمى علي واصحى. ولا يسبح. والله وحده بنت حلالها سطتني سخان، كفو منك يمه، الله يرزقك يا حيلي، الله يوفقك وينطيك حد ما يرضيك. شايفه ولا يسبح يمه؟ هاي يمه. عيني. اكو وحده هسه طتني سخان ودن اللحافين النايمين عليهن، الله يرزقها ان شاء الله. خابرتني خطير، الله يرزقك يمه، كفو منك يا بيتي، امانه ضيفونا الداعمين القران عليكم. الله اكبر. ها عباس. جعت. جعت. كافي يا عباس. ها؟ كفو يمه، الله يرزقك، كفو لك لا تلح بدعت عيوني. يدزولك ليش؟ فيزا على هولندا. ها يا خال. سياحية. اروح سياحية هولندا ما ارجع. إيه كافتي. شنو بيكون فلوسه؟ اي والله تمرضنا من البرد كله. لا بربك. شغلي صوبيا، ما من هسه صوبيا، من هسه صوبيا اوف. غير ذاك صوبة. لبستك صوبة ولا شغلها يا ريم عن البرد هذا. باردة يا يمه باردة. لا صوبة. الثلج الدنيا. سبعة اجتي ناس. ما ايش حكيت هسه انا سديت المايك، قل لي يلا. الشاطرة تقول. كتبتها. ليك. ايش كاتبة؟ شهد. اي. قل هو لا تقول جوعان ما عندي. اي والله، اي والقرآن قلت له هيك. ما عندي لا تلح عباس صحيح. اي والله صحيح. جوعان بال live عيب. اي والله. الباب. الباب يما. كان مدقم. يما شوف الباب، خاف محمد اخوك اجى. صح قلت له عيب لا تقول. يتعلموا اللي بطنهم تقوى. اللي بطنهم تقوى والله كريم. الكهرباء خطير تسوي لي السخان، بلكت الله البيت. الكهرباء جايب wire. وعليكم السلام يمه. اندعى يكون يشتغل هذا السخان الحاط شادي، بكت الله، يا رب يا رب يا رب. يا لطيف.